منها. اقول انا دفعني هسه. ها؟ دفعني هسه رايح على. قبل شوية دافع، اعطيك اياها تحكي اياها؟ إيه. ها قال سيدي احكي الضابط. الو. عباس، شلونك؟ شلونك؟ شلون الصحة؟ شلونكم بعد؟ الله يسلمك، شكو؟ هسه دفعني دفعه. منو؟ هذا علاوه بالبنزين بيدي. شو قد دفعت؟ هسه دفعني. لا. والله. هسه راح اطلع على مفرزه يجيبوه. بيدي بالبال ورايح على جعفر دا يكتله. زين، امه وين امه؟ امه هنا مسجونه. وين مسجونه؟ يمهم. يا مركز؟ هنا يم الولد. صدق؟ والله. شو تسوي يم الولد؟ بالفي عيوننا. اقول لك بس يحجون عليك، هي انت جاي تحكي عليك. ايه. قالوا عباس ساقطه. شفت؟ إيه والله صحيح، انت ساقطه؟ هي لو عندها غيره إيه؟ ما يفرقون ببيوتها. لا. ما انا مرة كبيرة، عمري 75 سنة، زماننا ما دورنا. نقول ابو عباس تدور حلوين. ايه، تدور حلوين، تولد بربوك. تقول ام عباس كانت راقصة. ايه، ارقص، اعرف ارقص. والله يقول. بس شي خفيف ثوب ووسخ. اقول لك. قولي. هدوم، هدومنا كلها مال جعفر. من باقي؟ وهو علاوي. وإذا كنت انت جايبين وجايب لحم وجايب 75 وجايب صوتين. هسه علاوي موجود يبيع بنزين لا بالبيت؟ لا، هنا يم هذول. من امه؟ مكانه يم هذا سعد. هسه راح اطلع مفرزه يجيبوه. بيبي في الوجه جعفر امجد يقول اندعالك. غادي كنت جعفر خلاص. منو، علاوي؟ ايه، يحتل الداري. والله. هسه راح نجيبه ونكتله، بس تجين انت لازم تحكين هالحكي قدام علاوي. هسه سويت انت لو قلت ما تسحب فوق من حالي. ها؟ هالشعب شان قال من ورا حضرت فوق. هسه راح نخابر على علاوي ونخليه يجيبوه. عباس. انت وين هسه؟ يم الولد جيب على هاي الحجية على فلوس. يا ولد يا ولد. اليمن الحراق. وين هسه امه يمك؟ هنا قاعد على. دلني وعادي شوف انت الضابط. ها سيدي. احكي يا ايش بيك؟ هذا علاوي ناصر. تعال على ابو علاوي جيبوا لي اياه. عم عباس وين صرتي؟ احكي احكي. عباس. هذا زيت سيارة وصلت؟ بعدهم واقفين. سيارة وصلت، السيارة البيضاء؟ ها؟ هياته مو بعدها؟ ايه هياته. عباس ها جاي ام علي تحاكيك. وينها؟ يم جيبوها. عم العيارة. مربوط. القعبة. بعدها خوش بعدها. ليش تسجن ام عباس؟ انا سجنتي؟ إيه انت. لو هاي المرة الباقي بدك منهم. امشي قحبة. فلوس، امشي قحبة، امشي مربوط. انت لو عندك غيره ما يفرقون بديوسك. انت بلعت الحيل. امشي على ابوك يا ابو كل راقصة يا ابو نياسك. انت الحراس قلت لهم تعالوا تفضلوا، كل واحد يمشي له قبله، وعليتوا على خلقتك. قحبة خزيتوا العالم. امشي ساقطة. ما امشي على ابوك يا ابو عشيرتك. تموت انت. لا اخذ ولي. خلنا وخلص من عندها. كذا.